بتبدأ أحداث الفيلم مع الطائر المقدس أكالا وهو نازل للغابة المقدسة عند بطل العمل الميت اللي اسمه سارو، والطائر بيرجعه للحياة تاني عشان يعرف قصته وبيقول له انت مت ازاي، فبيبدأ سارو يفتكر هو مات ازاي وبتبدأ أحداث الفيلم. بيظهر سارو وهو راجل غريب شايل هدومه على كتفه وماشي، بيوصل للقرية دي اللي ما يعرفش حد فيها، وبيقابله الحارس بيقول له انت مين، فسارو بيقول له انه غريب وجاي يدور على شغل وسكن. فالحارس قال له اهلا بيك، احنا بنرحب بالغرباء وبنسمح لهم يعيشوا بينا. بيلف سارو في القرية ولما بيتعب بيقعد في الظل، وبتظهر الست دي اللي بتسأله قاعد كده ليه، فهو قال لها انه غريب ومحتاج شغل وان عنده خبرة في النسيج وكان نفسه يبدأ مشروع لنسج الملابس في القرية. فالست قالت له معاك فلوس تبدأ بيها المشروع؟ قال لها لا. طيب تعرف حد في القرية عشان يشاركك؟ قال لها لا. فهي قالت له طيب هتبدأ مشروعك ازاي؟ فعرضت عليه يشتغل عندها وهي هتديله مرتب ومكان يعيش فيه لحد ما يحوش ويبدأ مشروعه بنفسه، وخدته مكان الشغل وهو شغل في صناعة الفخار. بعد كده بيظهر ملك القرية وهو راجل عجوز، والناس بتعامله على انه مقدس او اله، وبنعرف انه متجوز اكتر من واحدة ومعظمهم كبار في السن ما عدا واحدة بس وهي دي واسمها الملكة اورلاكي، والملك مهتم بيها جدا لأنها صغيرة في السن وحلوة وبيفضلها على نسائه، عشان كده حريمه بيكرهوها وبيعاملوها وحش، فهي دايما مش طايقة المكان ولا الحريم ولا حتى زوجها الملك لأنه كبير في السن وما بتحبوش. وكمان هي عندها مشكلة إنها ما بتخلفش، عشان كده زوجات الملك بتفضل تعيرها بإنها مش هتعرف تجيب للملك ابن وإنها مجرد متعة وشوية وهيزهق منها وساعتها مش هيكون ليها أي لازمة. بعد كده بنرجع لسارو اللي الست بعد ما شغلته وسكنته بدأ يكون بينهم وبين بعض علاقة، وبيقابل الراجل ده في السوق فبيقول له ان الست اللي انت عايش معاها وبتمارس معاها علاقة ما بتحبكش، دي بتعمل كده مع كل واحد يشتغل عندها وبتحولهم لعبيد ليها، وبعد كده بتشوف غيره، لكن سارو بيشخط فيه وبيكدبه. فالراجل قال له انا عملت اللي عليا وبلغتك وانت حر. بيغضب سارو ويحاول يبعد عن الست دي، لكن هي عشان تصالحه جابت له كوخ خاص بيه عشان يبدأ مشروعه بتاع النسيج، وجابت له طفلين يساعدوه. بعد كده ما عادتش بتجيله البيت، فهو بالليل راح لها البيت لقاها نايمة مع حد تاني فسابها ومشي. الصبح هي راحت له تطمن عليه لقاته مكشر وما بيردش عليها، فهي هزجته وشتمته وقالت له انت مغفل، انت ازاي تتجسس عليا وتستجوبني، انا اعمل اللي انا عايزاه مع اي شخص ولا احد يجرؤ على ان يستجوبني. المهم ان هي هزجته وعرفته انه بالنسبة لها ما يسواش اي حاجة. طبعا كلامها جرح سارو وزعله وخلاه يخاصمها، لكن هي لفت تاني وحبت تصالحه وتعمل معاه علاقة، ولما لقاته زعلان ما بيكلمهاش قالت له ان هي خدت له ميعاد مع حريم الملك عشان يعرض عليهم الملابس بتاعته، وان هو هيصنع ملابس جديدة لزوجات الملك. طبعا الكلام ده خلاه فرحان جدا ورجع تاني في علاقة مع الست دي. بعد كده بيروح سارو القصر ومعاه الملابس بتاعته، بيتلم عليه زوجات الملك الكبار ومعاهم اولادهم ومنهم البنت دي اللي هي واحدة من بنات الملك، وعجبها شكل سارو وفرحت بيه واختاروا منه بعض الملابس. بعد ما مشيوا حريم الملك طلعت الملكة الصغيرة اللي اسمها أورلاكي عشان تختار ملابس لوحدها بعيد عن الحريم اللي بيكرهوها، وشافت سارو وأعجبت بيه وهو أعجب بيها وفضلوا باصين لبعض. بعد كده وسارو مروح في الضلمة وماشي بين الأشجار سمع صوت حد ماشي وراه، فوقف وفضل يتلفت حواليه يشوف مين، وفجأة ظهرت الملكة أورلاكي ومن غير ما تتكلم ولا كلمة عملت معاه علاقة، وبكده بيكون بدأ بينهم وبين بعض قصة حب. بعد كده بتظهر الأميرة الصغيرة وهي بتتكلم مع أمها عن سارو وإنها معجبة بيه، وبتترجى أمها تستدعيه تاني للقصر عشان تغير بعض الملابس اللي اختارتها، وأمها وافقت وقالت لها إنها تستدعيه تاني بكرة. بعد كده بترجع الملكة أوضتها بعد ما عملت علاقة مع سارو، وبتدخل عليها الأميرة الصغيرة وبتكلموا مع بعض لأنهم أصحاب. وبعد كده الأميرة بتقول لها إن سارو هيكون في القصر بكرة، وبعدين الأميرة سألتها أنتي بتكوني فين بالليل؟ فالملكة قالت لها انها بتحب القمر وبتحب تقعد في ضوء القمر مع نفسها ولوحدها. بعد كده بيروح سارو القصر تاني والاميرة بتفضل قاعدة قصاده وبصاله بحب واعجاب، لكن سارو بيفضل باصص على اوضة الملكة الصغيرة عشان يشوفها لكنها ما بتظهرش، وهو مروح بالليل بيعدي من نفس المكان اللي جاتله فيه الملكة واستناها لكن ما جاتش، وبيروح الكوخ بتاعه زعلان.
أول ما بيدخل الكوخ وبيولع الشعلة بتاعته بيلاقي الملكة قاعدة على السرير مستنياه وبيعملوا علاقة مع بعض. لكن الملكة بعد ما روحت ودخلت أوضتها لقت الأميرة الصغيرة مستنياها وبتسألها كنت فين؟ فالملكة قالت لها بتتمشى في ضوء القمر، لكن الأميرة بان عليها إنها مش مقتنعة وبدأت تشك فيها، والملكة بدأت تخاف إن موضوعها يتعرف وقررت إنها هتهرب قبل ما حد يعرف. سارو بيروح للست صاحبة مصنع الفخار وبيسألها ليه ما شافهاش من زمان، فهي قالت له إنها مش زعلانة منه لكن هي خايفة عليه وإنه هيجيب لنفسه المتاعب، وبتلمح له بعلاقته مع الملكة. فطبعا سارو اتصدم لأن موضوع الملكة لو اتعرف فيه موته. بعد كده بالليل وسارو نايم على السرير دخلت عليه الملكة وهو حاول يخليها تمشي وتبعد عنه، لكن هي قالت له انها مش هتسيبه وانها عارفة خطورة موضوعهم وانها قررت تهرب معاه لو هو عاوز. هتروح تجيب حاجتها من القصر عشان يهربوا سوا، لكن قبل ما تمشي عاوزة تعمل معاه علاقة. لكن لما رجعت القصر عشان تلم حاجتها وتهرب لقت الأميرة الصغيرة في غرفتها وهي بتبكي، وقالت لها إنها عرفت هي بتروح فين لأنها مشيت وراها النهاردة وسابتها وطلعت تجري، والملكة واقفة خايفة جدا لأن الموضوع ده فيه موتها، وسابت حاجتها وطلعت تجري على سارو. راحت الأميرة الصغيرة لأمها وحكت لها كل حاجة، وطبعا أمها بلغت الملك. بعد كده كان سارو خارج من الكوخ ومعاه هدومه عشان يهرب، جاب الحراس الملك اللي مسكوه وفضلوا يضربوا فيه بالعصا لحد ما وصلوه عند الملك اللي أمر الحراس تضربه لحد ما يموت ويرموه في الغابة المقدسة. خدت الحراس سارو خارج القرية وفضلوا يضربوا فيه طول الطريق لحد ما وصلوا الغابة المقدسة. كان خلاص قاطع النفس، سابوه ومشيوا. في الوقت ده كانت الملكة ماشية وراهم لحد ما يبعدوا، وراحت على سارو وحاولت تنقذه لكن كان خلاص مات. فضلت جنبه لحد النهار ما طلع. وفي النهار جالهم الطائر المقدس أكالا اللي بيحيي الميت، وهي سمعت صوته جريت واستخبت ونزل الطائر جنب سارو. وهنا بنرجع لأول مشاهد الفيلم لما كان سارو بيحكي للطائر المقدس هو ازاي مات، وهنا الطائر قرر ان سارو لا يستحق الحياة وهيسمح ليه بانه ينتقل لعالم الأموات. سمعت الملكة الكلام ده وان الطائر هيرجع سارو للموت تاني، فجابت خشبة وجت جري ضربت الطائر على دماغه، فخد بعضه وطار ووقعت البتاعة دي منه وهي خدتها. وطبعا سارو كان لسه عايش والطائر ملحقش يرجعه تاني لعالم الأموات، ففضل على قيد الحياة. خدت الملكة سارو وفضلوا ماشيين في الغابة لعدة أسابيع، وظهر عليهم التعب والإرهاق وبيدوروا على أي قرية يروحوها مش لاقيين، لحد ما لقوا الراجل ده ماشي في الغابة لوحده. سألوه على أي قرية قريبة منهم، قال لهم إن بلده قريبة من هنا لكن هتحتاج يوم بليلة مشي عشان توصلوا لها، وقال لهم إن عنده كوخ هنا في الغابة بيستخدمه لما بيكون في رحلة صيد، وطلب منهم إنهم يباتوا معاه في الكوخ والصبح هيروحوا سوا على القرية. المهم إنهم وافقوا يروحوا معاه، فهو خدهم الكوخ وجاب لهم أكل ومية وأكرمهم آخر كرم، والصبح خدهم وراح على القرية بتاعته. وأول ما وصل لقى البلد ملمومة عند الكوخ بتاعه وعمالة تعيط. جرى على الكوخ لقى ابنه الصغير راقد على الأرض ميت، قاعد جنبه وفضل يعيط عليه. هنا أورلاكي خدت سارو على جنب وطلعت البتاعة دي اللي وقعت من الطائر الغريب في الغابة المقدسة، وقالت له إن دي قوة أكالا ودي اللي بترجع الناس من الموت، وإنهم لازم يستغلوا الفرصة ويغيروا حياتهم ويستخدموا هذه القوة الروحانية العظيمة في إحياء الموتى، وإن ده هيخليهم يعيشوا ملوك بين الناس. سارو كان متردد وخايف، لكن في النهاية خد العبوة اللي فيها قوة أكالا ودخل على الطفل الميت وسط الناس وهو خايف ومتردد. وصل عند الطفل وقعد عند راسه وطلع القوة الروحية وحطها على جبهته وقال له قوم. راح الولد قايم. طبعا الناس جريت والدنيا اتقلبت من الحكاية دي، وأورلاكي واقفة مبسوطة من اللي حصل. طبعا أبو الطفل وأمه احتفلوا بسارو وأورلاكي، وجه مندوب الملك وقال للراجل الصياد إن الملك سمع عن الراجل اللي بيحيي الموتى وعاوزه في القصر. راح سارو مع مندوب الملك، وهو في الطريق الناس ماشيين وراه وعمالة تغني له. وطبعا الملك سأله ازاي بيحيي الموتى، فسارو قال له انها موهبة ولا يعرف مصدرها، والملك ما كانش مقتنع، لكن سارو قال له ان كل الناس دي شاهدة على الموضوع ده. وهنا الملك طلب منه انه يفضل معاهم في القرية واداله كوخ خاص بيه. بعد كده بدأت الناس تجيب الموتى بتاعتهم وسارو يرجعهم للحياة، وتكرر الموضوع في اكتر من مكان وفي القرى المجاورة لقريته. فالناس فرحت بيه وبدأت تجيب له أكل وهدايا كتير لحد ما بقى غني. لما أصبح غني جاب خدامة تخدمه هو وأورلاكي،
وهو بيبص على الخدامة بإعجاب واستغل عدم وجود مراته وعمل معاها علاقة. بعد كده عرفت أورلاكي إن الخدامة بتاعتها حامل، ولما سارو رجع مراته قالت له إن الخدامة حامل فرح، فمراته عرفت إن سارو هو أبو الطفل وزعلت، لكن سارو قال لها إن الطفل ده هيكون ابننا كلنا، وإنه كان محتاج لطفل عشان يكون أسرة، وإنها المفروض ما تزعلش منه. بعد فترة من الزمن كانت أورلاكي بدأت تكره سارو، وكان سارو اتجوز واحدة كمان غير الخدامة وخلف من الخدامة كمان طفل، وكانت أورلاكي بتشيل الطفل الصغير. الخدامة شخطت فيها وطلبت منها ما تلمس أي حد من ولادها لأنها ما بتخلفش. وهنا الزوجة التانية قالت لأورلاكي أيتها الملكة، فعرفت أورلاكي إن سارو حكى لها على اللي حصل زمان وقصة هروبها من الملك، وده طبعا بيشكل خطر كبير عليها، فغضبت جدا من سارو. بعد كده أورلاكي قالت لسارو أنت فضحت سري لزوجتك وعرضتنا للخطر، فهو قال لها ما فيش خطر ولا حاجة. قالت له ماذا سيحدث إذا عرف الناس أن زوجة الملك الهاربة ما زالت على قيد الحياة؟ فسارو حاول يصالحها لكن هي رفضت، وقالت له إنها غلطانة إنها هربت معاه، وإنها كانت ملكة وزوجة لملك بيحبها، وهي فضلت سارو على الملك وكانت غلطانة وسابته ومشي. الصبح جه مندوب الملك واخد سارو بسرعة للملك، ولما وصل سارو وجد إن الأمير ابن الملك مات، وطلب منه الملك إن يرجع ابنه للحياة مرة تانية. ووقف سارو يبص على الأمير وطمن الملك إن الموضوع سهل وما يقلقش، ولقى أخت الأمير بنت الملك الصغيرة موجودة جنب أخوها بتعيط وعجبته، فطلب من الملك في مقابل إن يرجع ابنه للحياة إنه يزوجه الأميرة الصغيرة. وطبعا الملك انفعل عليه وكل الموجودين انفعلوا عليه، ومندوب الملك طلع خنجر وكان عاوز يقتله، فسابهم سارو وقال لهم فكروا براحتكم وأنا موجود في الكوخ، وقت ما تعزوني هاجيلكم. في الوقت ده كانت أورلاكي بتلم حاجتها عشان تسيب سارو وتمشي، وهي بتلم حاجتها مسكت العبوة السحرية اللي بتحيي الموتى وفضتها على الأرض، والعبوة فقدت مفعولها، لكن سارو ما كانش يعرف. رجع سارو للكوخ وسأل على أورلاكي، فالخدامة قالت له إنها لمت حاجتها ومشيت، وهو سكت ما حاولش يدور عليها. بعد كده جه مندوب الملك وبلغ سارو ان الملك وافق على طلبه وانه مستنيه. راح سارو للملك ودخل الكوخ، وكل الموجودين بلغوه بموافقة الملك على زواجه من الأميرة، بس يرجع الأمير للحياة من تاني. فرح سارو وطلع العلبة السحرية وفضل يعمل بيها حركات ويحطها على جبهة الأمير ويقول له قوم، لكن الأمير ما تحركش. فضل سارو يكرر الموضوع مرة تانية وحاول مرة تانية وبرضه الأمير ما تحركش، فحاول مرة تالتة وبرضه ما تحركش. هنا سارو عرف إن أكيد أورلاكي عملت حاجة وبوظت بيها مفعول العبوة السحرية، وتأكد إن كده الملك هيقتله، وبان على وشه الصدمة والخوف. بعد كده بينتقل المشهد للغابة السحرية، وصار واقع على الأرض ميت، والطائر أكالا بيجيله عشان ينقله لعالم الأموات، ومفيش حد بينقذه المرة دي، وبينتهي الفيلم على كده. الفيلم تجربة مهمة للسينما النيجيرية والأفريقية اللي بتتطور باستمرار وليها أعمال جيدة، وأتمنى أكون عرفت ألخص الفيلم، وياريت أعرف رأيكم في التعليقات.